وسنتحدث أيضا عن البلوك تشين مع السيد بارش أوزستاك، وهو عضو مجلس إدارة في مينا باي. سيد بارش، أهلا بك معنا اليوم. يعني 2018 من كانت بدايته في الاستثمار في هذا النوع من الأصول، عملات المشفرة، ربما لم يدخل هذا السوق مجددا بعد أن ضاق اللوعة. هل تعتقد يعني 2019 سيكون وضعه أفضل بالنسبة لهذه العملات، أم أنه من الصعب معرفة كيف ستكون التوجهات؟ بالتأكيد العام 2019 سيكون عاما أفضل. في هذه الأسواق ليس من السهل أن نحدد أو أن نتكهن مسار الأمور، لكن الجزء المهم هو أن العملات المشفرة هي شيء رقمي، وبالتالي تطور التكنولوجيا يحتاج إلى وقت. العام 2017 كان عاما عظيما، الكثير من الشركات والكثير من المشاريع والاستثمارات الضخمة في هذا المجال، لكن العام 2018 كان هناك إنفاق على الاستثمار والتطوير. الأسواق تتوقع ردود أفعال سريعة من شركات التكنولوجيا، هذا الأمر لا يحصل، فالتطوير يحتاج إلى وقت وتبني السوق يحتاج إلى وقت. والعام 2018 هو كان عام انتظار وترقب للتطوير، لكن في العام 2019 النصف الثاني سيكون الكثير من المشاريع المزعزعة التي ستدخل السوق وتؤثر فيه. سنرى المزيد من العملات المشفرة والتكنولوجيات المعتمدة على البلوك تشين التي ستؤثر في حياتنا الحقيقية. تبني تكنولوجيا البلوك تشين في حياتنا الفعلية بدأ الآن، وهذا الأمر لن يؤثر على الشركات التقليدية، وإنما سيتم التأثير حتى على شركات التكنولوجيا أنفسها أيضا. طيب، يعني هل اليوم موضوع اعتناق شركات التكنولوجيا لتقنيات أو موضوع البلوك تشين والعملات المشفرة أهم حتى من وجود تشريعات منظمة لهذه المجالات؟ هذا صحيح. في بعض الأجزاء هناك حاجة إلى تشريعات. في دولة الإمارات نجد هذا الأمر قائم. في تركيا أيضا هناك تشريعات. في أوروبا هناك بعض الدول مثل مالطا والمملكة المتحدة هي تنفق جهدا كبيرا في هذا المجال، لكن في آسيا هي في خطوة سابقة مثل كوريا وهونغ كونغ وسنغافورة، كلها غيرت تشريعاتها ودفعت بهذه التكنولوجيا قدما. كوريا في الآونة الأخيرة أعلنت عن الكثير من الحوافز للشركات التكنولوجيا التي تجري أبحاثا وأعمال تطوير في قطاع البلوك تشين. طبعا التشريعات تأتي دائما في وقت متأخر، لكن في مينا باي نحن نركز على التبني لنظام المدفوعات على بلوك تشين، سلاسل الكتل. نريد الوصول ل 10 ملايين مستخدم في السنة المقبلة في المنطقة، وهناك مشاريع كثيرة مشابهة. في مينا باي نحن نركز على الدفع، لكن هناك مشاريع أخرى تركز على القطاع العقاري، أو هناك مشاريع تركز على الطاقة. وفي النصف الثاني من هذا العام سوف تقوم كل هذه الشركات معا بوضع أمثلة عملية قيد التطبيق لتساعدنا في تحسين العالم، والتشريعات ستأتي لاحقا. بارش، دعني أسألك هذا السؤال. يعني في مينا باي الخدمة هي خدمات مالية للدفع. طيب، إن كان عبر البلوك تشين أو غير البلوك تشين، أنا كمستهلك ما الذي سأفضله في مينا باي عوضا عن الكريدت كارد اليوم المشهورة التي ربما تقدمها ماستر أو فيزا؟ Good question. هذا سؤال وجيه. أولا، مينا باي تركز على البنوك. في الإمارات المنظومة الشاملة مختلفة، لكن عندما تنظر إلى منطقة الشرق الأوسط شمال أفريقيا بأكملها فإن 84% من السكان ليس لديهم حساب مصرفي. إذا مينا باي تركز على رقمنة عمليات الدفع، هذا مجال نركز عليه. إذا كنت تستعمل بطاقة ائتمانية فأنت ربما لست معتادا على مينا باي، لكن إذا كنت تستعمل أموال النقدية لا تستطيع أن تدفع بطريقة ملائمة. إذا كان هناك عمليات دفع عبر الإنترنت، هناك الكثير من الشركات التي تعتمد
فقط على الدفع عبر الإنترنت، وبالتالي نحن نوفر حلول قوية في هذا المجال كمينا باي. القضية الثانية هي إذا أنك كنت ترقمن عمليات الدفع النقدي، هذا يعني أنك تتعامل مع مراكز إعادة بيع مثل المتاجر والمكتبات والمقاهي، وبالتالي أنت تذهب إلى نقطة التحويل، وأنت تريد أن تضمن أنك عندما تدفع $100 أمريكي فإن العملة الرقمية التي تحصل عليها نسميها مينا كاش يجب أن تشعر أنها آمنة وأنها موجودة وأنه ليس هناك احتيال، لأن بلوك تشين العمليات غير عكوسة. حتى الشركة لا تستطيع أن تغير العملية بعد إنجازها، ولا تستطيع الاحتيال أو القيام بأي خيارات احتيالية في التعامل. ذكرت كلمة بارش كتير مهمة، وهي موضوع السكيورتي، أو ذكرت موضوع الاحتيال أو الفراد. اليوم كيف للمستهلك أو المستخدم أن يثق بأنه هذا النظام المتكامل، سواء نظام الدفع الإلكتروني أو نظام البلوك تشين، هو نظام آمن؟ ذكرت بأنه لا يمكن استرداد ولا يمكن إلغاء أي عملية نقوم بها على البلوك تشين. طيب ماذا لو حدث هذا الاحتيال؟ هل اليوم هذه الأنظمة مؤمنة بشكل كافي لحماية حقوق المستخدمين؟ نعم، هي آمنة، لأن بلوك تشين تستعمل أشد عمليات التشفير تعقيدا. دعيني ألخص لك الأمر. الذكاء الاصطناعي يحل مشكلة الذكاء، لكن عملية تبني السوق أو فهم السوق للذكاء الاصطناعي منخفضة حاليا، وبلوك تشين حلت مشكلة الثقة. لكن الجزء المثير للاهتمام هو أنه بالنسبة لبلوك تشين فهم الناس للأمر مرتفع، لأن الجميع يتحدث عن بلوك تشين والجميع يدرك أن هذه التكنولوجيا سوف تزعزع الأمور وتزعزع عمل الشركات وتزعزع طريقة عملنا وطريقة عيشنا وطريقة دفعنا. الجميع يدرك أن بلوك تشين قائمة على الثقة، وبفضل ذلك أو بفضل التشفير القوي هذا فهي آمنة. نحن نعلم أننا هي آمنة، وأستطيع أن أؤكد ذلك تماما. وبارش أوزيستاك، وأنت عضو مجلس إدارة في مينا باي، شكرا جزيلا لوجودكم معنا. Thank you very much. It's my pleasure.